رغم الظروف، رغم الصعاب، رغم المرض، رغم التعب، رغم الإرهاق. عادي، ما نستسلموش وما نتخلاوش على المبدأ والتحدي اللي بديناه في الأول مع بعضنا، اللي هو ماهوش حيفوت نهار بلا ما نقراو فيه. قريت ساعتين ونص في النهار، عادي، معليش، خير من اللي راح تقعد فيه، خير من اللي راح ترقد فيه، خير من اللي راح تكونيكتيت فيه وفات في والو. راني راجعت فيهم حصتين تاع أدب، عادي، نورمال. المهم، صح ما كنتش مثالية، صح ما قريتش 13 ساعة في النهار، صح ما قريتش 6 سوايع في النهار، قريت ساعتين، عادي. المهم قريت. التحدي هذا ماناش حنتخلاو عليه. كما قلت لكم، رغم اني مريضة، رغم انه من صباح حتى ل3 وانا في الليسي كي خرجت من الدار اللي كور حتى المغرب، بصح قررت ووقفت وتحديت نفسي اني نقرا في هذا النهار. وصراحه ما ننكرش انكم كنتوا جزء كبير من التحفيز اللي راني فيه. قاعده نقول ومن تعليقاتكم الحلوه نشكركم بزاف بزاف. قاعده نقول ونتحدى في نفسي نقول لا ما لازمش يفوت هذا النهار بلا ما نشاركهم، ما لازمش يفوت هذا النهار بلا ما نصور فيديو وانا نقرا. صراحة يعني كنتوا في المستوى. نشكركم بزاف، نشكركم على تعليقاتكم ونشكركم على التحفيز اللي مديتوه لي. ان شاء الله انا تاني نكون وفيت وحفزتكم ولو 1%. حتى اذا كنتوا تشوفوه دركا في الليل، نوضوا اقراو، انقذوا هذا اليوم اللي راه فات هكاك بلا ما تقراو فيه. راكم في الليل ما فاتش نهار، روحوا انقذوه وقراو فيه. المهم انه ما يفوتش هذا النهار وانتم ما قريتوش فيه. واذا كنتوا جداد اشتركوا في القناه، حطوا جيم وكتبوا لي تحت في الكومنتار بلي راكم جداد وراكم انضميتوا لهذا التحدي معنا، باش تبداو معنا في تحدي انه ما يفوتش نهار بلا ما نقراوش فيه. كل الصعايب بيدنا تسهل بعونه ربنا، إيماننا بأفكارنا أحيا الأمل فينا. هذا الزمن أصبح لنا ما تلقى ضعف في قلبنا، لنا شباب وكلنا بالعزم غنينا. كل الصعايب بيدنا تسهل بعونه ربنا، إيماننا بأفكارنا أحيا الأمل فينا. هذا الزمن أصبح لنا ما تلقى ضعف في قلبنا، لنا شباب وكلنا بالعزم غنينا. هو يا هو يا هي، هو يا هو يا هي، هو يا هو يا هي، هو يا هو يا هي. ردد معاي وقول ما في مستحيل، رددها وانقلها لجيل بعد جيل. ردد معاي وقول ما في مستحيل، رددها وانقلها لجيل بعد جيل. وعقولنا هي رؤوس اموالنا، ما قلت لك هذا الزمن اصبح لنا شباب وكلنا بالعزم غنينا، بالعزم غنينا. كملت ساعة تاعي تقريبا أكثر من ساعة تقريبا أكثر من ساعة. دات معايا بس كنت نحبس شوية الفيديو ونكتب نحاول نفهم وكامل. كما قلت لكم دايما الأستاذ خالد، عبالكم ديما يروح لي اسمه، مي هذا هو. هنخليكم رابط لي فيديو اللي تفرجتهم اليوم، الجزء الرابع والخامس تحت في صندوق الوصف اللي حاب يتفرج معايا. وهذه هي درك هنروح نتفرج الجزء الخامس. صراحة هذا الجزء يعني هو الجزء الرابع اللي راني مصورت لكم دركا، ما صورت لكمش الجزء الخامس باش ما يبقاش الفيديو طويل. وثانيا يعني الميكرو دات اختي تقرا به، الوغ كملت قريت بالتليفون فما كانش باش نصور. وثاني حاجه حبيت نقول لكم انه ما كملتش بعدها ديريكتومون ونشوف الجزء الخامس. رحت غسلت عليا وغسلت قدشي اللي لازم تغسلو بيدو كامل، الوغ تما هاد الحاجه هي اللي خلاتني نزيد نطول من بعدها كي نقول لكم بعد وشي الساعه كي كملت. وثاني حاجه يعني هاد الحاجه خلاتني انه قريب استسلمت وقلت سي بون كمل الجزء الرابع، يعني صاي كملته، صاي الجزء الخامس نخليه الغدوه. بصح الحمد لله ما استسلمتش وواصلت وتحديت نفسي انه نزيد نكمل الجزء
الخامس علاش لا نكملهم اليوم، وزدت خممت اكثر وحفزت نفسي انه يلا نكمل الادب العربي باش نتهنى منها ونفوت المواد الاخرى وتبقى لي هي نحل فيها غير لي سوجي. الوغ كي تجوا حتستسلموا دائما تحدوا نفسكم وما تخموا في حتى حاجه، ديريكتومون روحوا ابداو تقراو، كي تبداو ماكمش حتكملوا وتوقفوا في النص. وثاني حاجه خموا انكم راكم تمشيو باش تكملوا هذيك الماده وراكم قريب تكملوها وخلاص، يلا باش تكملوها باش تبداو تحلوا في التمارين وتفوتوا المواد اخرى الى غير ذلك. ونحب نقول لكم بالتوفيق للجميع وما تستمعوش لنفسكم ابدا. نفسكم هذيك المحبطه اللي في داخلكم جامي تسمعوا لها، ما تخلوهاش تهدر، ما تمدولهاش اصلا فرصه لتهدر، هي تجي تهدر انتم روحوا قبلوها بالفعل. ردد معاي وقول ما في مستحيل، رددها وانقلها لجيل بعد جيل، ردد معاي وقول ما في مستحيل. نروح ندير لكم المونتاج ونرقد. صراحه مانيش نقدر نوض في جرة هذه، في جرة المونتاج نقعد نديرو غير باش يتحط لكم يعني في السحور ولا غدوه من ذاك الصباح. نحاول ديما نحط لكم الصباح وما نطولش عليكم. هذه هي ان شاء الله نكون حفزتكم ولو بشويه. تهلاو في رواحكم وما تنسوش الروابط راح نخليو لكم تاع الزوج الفيديوهات اللي تفرجتهم اذا حبيتوا تتفرجوهم. تفرجت انا البناء الفكري، ها هو الفيديو الاول، والفيديو الثاني تفرجت البناء اللغوي. مازال ما كملش البناء اللغوي، دار الحقل الدلالي، الإيحاء، الاتساق والانسجام، القواعد، بدأ في إعراب المفردات ومازال ما كملش، دار الحال، التمييز، البدل، الخبر، الصفة، ولو لولا ولو ما. بصح لاحظت حاجة برك انه لو ما مام هنايا البدل ما دارش بزاف، دار شغل الحوايج الشائعة برك ما فصلش فيها، دار غير الحوايج اللي يجيو أكثرية في الباك. وهذه هي، يلا تصبحوا على خير، نتلاقاو ان شاء الله في تحدي 44 يوم قبل البكالوريا.